الله يسعدك يا ربي، وإن شاء الله دايما قلبك فرحان. مو تشوفنا بالكاميرا نضحك. الله يسعدك. غني لنا. شو اغني؟ شو اغني؟ ما اعرف اغني، بس عندي شعر. ثواني بس. يا أمه خرب لي. ثواني بس. ليش عم تضحك؟ ها؟ ليش عم تضحك؟ بس بدي اسكر الباب عشان بلاش يجي بابا. okay ثواني. يمني اذا يجيك البابا يا وي. يا تعال خرات. تعال وين اللبنانيين؟ ام العربية كله يشوفنا، بس زين ام الكردية كلنا نايمين. okay بس كنت عم بسكر الباب عشان بلاش حدا يجي. والله يمنا لو ابنية يحكي ويجي بابا تصير مشكلة. المقبرة منتظرة. لا لا ما رح يجي، سكرت الباب. سكرت الحمد لله ما اجانا. انت شو اسمك؟ اسمي سميرة، بس بالبرنامج هيدا اسمي إيما. شو اسمها؟ سميرة. سميرة. عاشت الاسامي. ما شاء الله عليكم. مرحبا. قد ايه اعماركم؟ قد ايه عمرك؟ انا؟ شو تسوي؟ عم بحضر على اليوتيوب. شو تحضر على اليوتيوب؟ شو بتحضري؟ عمري تحكي. خرب لي سكي والله. الو الو. شو بتعملي؟ والله العظيم ولا شيء، بحضر على اليوتيوب. سكري ونامي. هلا بسكر. سكري ونامي، سكري ونامي يلا. من بقول لك هي ما في حدا، عم بحضر على اليوتيوب، ليش انت هيك؟ شوف ما في حدا. الو. والله ما في حدا. الو. سكري ونامي. هلا بسكر. يلا يلا بسرعة. ما في، هاي بتفرج على الشوارع على اليوتيوب، تعال شوف ما في حدا، بس بشارع سيارات عم بتفرج ولا اشي فيه. خلص هلا بنام. نامي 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 عليك حيطة. يلا يلا خلاص خلاص خلاص. خرب لي سكي والله، خرب لي سكي والله. Oh my god! Oh my god! الكاميرا الخفية. Oh my god! والله صدق. Oh my god! انت ليه وقفت انت؟ ها؟ ليه وقفت؟ نزم على.